موتور 6 الخيل اقتصادي في المازوت، الضريبة ديالو 700 درهم. السلام عليكم متبعي القناة ديالنا سوق السيارات المستعملة بالمملكة. كندير لكم جولة في سوق السيارات مدينة خريبكة، كنشوفوا السيارات المعروضة للبيع وأثمنة ديالها والكيلومتراج. داسيا سانديرو موديل 2019، كنلاحظو داسيا باقا نقية، بورنيطة عامرة، فيها ليكرون، جوانط ألمنيوم، لاكليم، الزاج كيطلع إلكتريك ب4، كيلومتراج ماشية 36,000. بواطا فيتاس ديالها مانيال، الفولون عامر. داسيا سيتي بواي دوزيام مان موديل 2019، البواطة ديالها 5، فيها ليميتور ريغيلاتور دو فيتاس. السيارة ديالنا مازوط 6 الخيل، لافينيت ديالها 700 درهم. نشوفو المارة ديالها، كنلاحظو الرونطري ديال السيارة جامي اكسيدونتي. الثمن ديالها 12 مليون. غتلقاو رقم الهاتف ديال صاحب السيارة في صندوق الوصف. كنلاحظو البلان سوكور باقي نوفو، باقي جديد. الموتور ديالها 6 الخيل مازوت اقتصادي، كونسوماسيون ديالها 6.5 وسط المدينة. متابعين القناة ديالنا لأول مرة غيشوفونا، ما تنساوش تابونا وبارطاجيو وديروا لايك باش يبقى يوصلكم ديما الجديد على قناة ديالكم سوق السيارات المستعملة. داسيا سانديرو سيتي بواي موديل 2019، الثمن ديالها 12 مليون. كنلاحظو داسيا لوغان موديل 2018، كيلومتراج ماشية 134,000. السيارة باقا بونيطة، فيها جونوفيرات نص عمارة. كنلاحظو السيارة باقا بونيطة. الثمن ديالها 7 مليون ونص. السيارة ديالنا ديزل مازوط. نشوفو السيارة من الداخل ديالها، كنلاحظو المارة ديالها باقا جديدة. متابعي القناة ديالنا كنحاولو نقربوكم أكثر من الصورة.
الناس اللي كيكونوا بعاد كنحاولوا نقربوا من السيارة أكثر. كنلاحظوا الزاج مانيال الأمامي والخلفي، بيبان كتحلو ساروت، البواطة ديالها فيتاس مانيال، كيلومتراج 135,000، فيها ليميتور ريغيلاتور، فيها راديو، البواطة ديالها سانكياما. لاحظوا مساحة التخزين ديالها واسعة. كنلاحظوا لونطري ديال البيبان باقا السيارة نقية بونيطة. لاحظوا إقبال الزوار على هاد السيارة داسيا معشوقة الجماهير. كنلاحظوا الصالون ديالها باقي نقي. داسيا لوغان موديل 2018 ماشية 135,000، الثمن ديالها 7,500,000. السيارة كما كنلاحظوا نص عمارة، جامي اكسيدونتي. مولام وبوشة تاجر السيارات المستعملة في مدينة خريبكا. غتلقاو رقم الهاتف ديالو في صندوق الوصف. كنلاحظوا لي بنو ديالها باقيين نقيين. شوفوا الموتور ديالها 6 الخيل مازوت اقتصادية داخل المدينة. كنلاحظوا لونطري ديال السيارة، لي بوان سودور، الحوتات ديال السيارة باقا جديدة باقا نقية. يلا ديرها فيدونج كومبلي. كندير لكم جولة في سوق السيارات المستعملة مدينة خريبكا. الناس اللي ما كيعرفوا السوق ديال مدينة خريبكا كندير لكم إشهار للسوق. شوف هاد فيات باندا إيسانس. لاحظوا السيارة باقا نقية، الصباغة ديالها الأولى، السيارة بخوميامون كاد غريز. لي بنو فيها جوانت ألمنيوم. البواطة فيتاس ديالها مانيال، فيها لاكليم ليكرون، فيها الزاج كيطلع إلكتريك ب4. في الصالون ديالها باقي جديد. كنلاحظوا باقا لي توش ديالها دوريجين. البواطة ديالها سينكياما. كنلاحظوا الزاج كيطلع اوتوماتيك ب4. لي ميموار ديال السياج، لاكليم ديال السياج.
un limiteur régulateur de vitesse. متبعي القناة ديالنا، الناس اللي كيشوفونا اول مره ما تنساوش ديروا ابوني وبارطاجيو وديروا لايك باش يبقى يوصلكم ديما الجديد على سوق السيارات المستعمله في المملكه. كنلاحظوا لونطري ديال السياره جامي اكسيدونتي، كنلاحظوا الزاج الاوراني مانييل، الصالون ديالها باقي جديد، فيات باندا ايسونس موديل 2018، الثمن ديالها 7 مليون ونص. كنلاحظوا انتعاش هاد الشهر ديال 2022 شهر واحد، انتعاش الروج التجاري للسيارات المستعملة بالمملكة المغربية. كنلاحظوا الطابلة ديالها باقا جديدة مكاينش فيها البوراج. الكيلومتراج ماشية 114,000. كنلاحظوا الموتور ديالها باقي اقتصادي ايسونس انكات، كتخلص في لافينيت ديالها 750 درهم. الزاج ديالها درجين ب4. متبعي القناة ديالنا اوتو زائر ومتبعي القناة ديالنا سوق السيارات المستعملة، جينا على نهاية الفيديو. كنا معاكم في جولة في سوق السيارات المستعملة في مدينة خريبكا. الناس اللي باغيين شي سيارة كتبوا لينا في التعليق ديالكم في صندوق الوصف. اللي بغى شي سيارة مستعملة غتلقاو رقم الهاتف ديال صاحب السيارة بوشة في صندوق الوصف. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.